के कदमों में, आने वाले सिद्दीक़ नबी के कदमों में, फारूक नबी के कदमों में, अली नबी के कदमों में, अली नबी के कदमों में, अली नबी के। आपकी भरपूर तवज्जो में तशरीफ लाते हैं क़ारिउल क़ुर्रा, नज़्मुल क़ुर्रा, आसमान इराक़ का चमकता सितारा, मोहतरम जनाब क़ारी उस्मान यूसुफ अशहाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اللهم اجزل ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. الذين يحملون العرش
ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمه
وذلك هو الفوز وقيموا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا فليعبدوا رب هذا البيت.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم माशाअल्लाह ये थे कारी अल-कुर्रा पाकिस्तान का खूबसूरत नाम कारी उस्मान यूसुफ अश-शहाद साहिब जो कि सोतुल कुर्रा पाकिस्तान की जानिब से कुरान की नशो इशात के लिए अरसे 2 साल से मेहनत कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि कुरान की दावत जगह जगह आम हो सके। बड़ा ही अच्छा मंशूर है, बड़ी ही अच्छी काबिश है, बड़ी ही अच्छी कोशिश है। ये तरोताज़ा मुस्कुराते तरोताज़ा चेहरे
مہکتے پھول، آسمان قرات کے چمکتے ستارے، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، اللہ پاک ان کی قدم قدم پر حفاظت فرمائے۔ لاہور کے اندر ہر 15 دن بعد پروگرام ہوتا ہے صوت القرآن کے حوالے سے، اور محفل حسن و قرات ہوتی ہے، اور ہر شہر میں، ملک پاکستان کے ہر شہر میں مہینے بعد بحمداللہ تعالی صوت القرآن پاکستان کی جانب سے محفل حسن و قرات کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ آپ لازمی سپورٹ کریں، اللہ پاک آپ کو بھی حامی و ناصر ہو، اللہ پاک آپ کو بھی خوش رکھے۔